حزي تقام تودبات حوحات نمقوام يوم تمثريتهم بر بزلوم ناي بعلوم ناي بوليتيكال ايكونومي حريا لحزب تግራይ عداغا ناي بوليتيكا عداغا زوم صيكون حوحات تطفياس سومون الطفيه بحالي بالا ناي تግራይ تقام تودبات ناي حوحات لمقوام التفطروا ناي حوحات تقام تودبات ينبر تقام بوليتيكا ودبات يكون كمزو سي تقام بارت خوين مسيس ملس مسموت ملس رايز قانون ملس مسموت طاطا زبل دحر طاطا زبل بس هم ناي ود ناي تግራይ بمولهم بوليتيكا ودابتات حمام يجي ناي حوحات راح يكون حزون مسحمقو زحشه بارتي زبال حوحاتي ولا حز مالت سوشيال كابيتال له قال the only thing تايتل تحزن له مريحنت ناي حوحات استراتيجيك مريحنت تخادره كله اب طلقوم قوم اب سرقي زلو الرأيا تخكل يكونن ወይ ከዓ بعلوا اتيلو ማለት ስለዚህ ያ ናይ حوحات حويت حنت መንገዲ ካብ ጣብያ ናብ ላዕሊ ይخመጽ ዘሎ እምበር ካብ ላዕሊ ናብ ታሕቲ ይኮን ዝል ቋም ስለ ዘለኒ ሶዝ ነገር እዚ ክሳብ መልክዕ ዝሕዝ ንዓርሰይ ካብ ዝኾነ ይኹን ናይ ፖለቲካ ድጋፍ እንተቃውሞ ሪዘርቭ ክገብር ተገዲደ ማለት እዩ ማለት ዝሐስካዮ ቋም ህዚ ናይ ህዝብ ትግራይ ህሉና ንህዝብ ትግራይ ድሕነት ንፍትሒ حوحات بعلاون نقطحوي لو تختمس عاوزلو متكلات حكوينهم انا ودي قمت نيري بقطه تامستو مريحنه تخاتغاچو معناتو تو مريحنه حوحات ناي استراتيجيك مريحنه ودقه تغاطي موبايلس انت ودقه زمص مريحنه بعلي زقصر زلو سلازي خلوات ايدلين مالتي ناي سلطان غداي كالي مريت زريفكا رديت زريفكا حاصاي ناتاتكم تسوعهم له حاصينات قرسي شيطكا سبت ميتنا موت تحتاتነት كنقس زي يخللو كنت زلكاي خامت كل وص سلازلي بمتكل تزخون كنت ناي قدم حزباونت سلازنورو قدم قلص متكل سلازنورو تا متكل زحلفه ناتغلفه عود تشخله لوطنا يمصنيرو سو عفتو ناي قدم ناي حوحات متكل بتتفلطا حزباوي حوحات متكل ططو تحيلكا حاجه منغستي يافتحي اب حزبي معرنات لوط نختمص جست مستمرحنه سلت غاچو نسخاب افت مسمر كالها تو خام مسمر زوصه ناي حوحات مرحنه مسخ غاچو ناي ولقي ربحي اوكي زي مالت هزي كم زنا حصاص غاطمه بسنكيت نايت حوحات مرحنه اي انت تغير صب نخلاتنا خرعتهم زي تغير بتزلو زغير يمثل كم انبيبا نات قرارس يزخي زلو بتزلون تحرك أصيلون حزبنا قد حزبنا وحدقنا صحن تحرك يدخل سوق دقاق تبدس ويس دمص خاطر اي خادن زخونه ነገር يرابط خغبري هذه بخمس عينت حوحات زخدلو خنتات يلن حز تصنقيقي حزب تግራይ تعغستو صنقيقي منسي تግራይ كل ነገራት يرلو سو حدش ነገር خفطر يخل يله يانزام مخنياتو حزي قمت حوحازولو اب تግራይ ናይ استراتيجيك مرحنه صقم الله يله يامننا انا تግራይ እና ህዝብ ትግራይ بزحشه መልክዑ ካብ ዝሓለፉ ዘመናት ልተምሃረሉ ልሂቃን ፕሮፌሽናልስ ፖለቲሽንስ ገለምናም ዘጥረየሉ ዘመን እዚ ትግራይ እኩል ሪሶርስ ከም ዘለዋውን ናይ ሰብ ኃይል ይሁን ናይ ኩሉ ዓይነት ፋይናንሻል ኢኮኖሚ እዚ ፖለቲካሊ ገለም ሚሊተሪ ዲፕሎማሲ ሪሶርስ ከም ዘለዎ አነ ርግጸኛ እየ ነገር ግን እዚ ተሓቢሩ ና ብሄራዊ ረብሓ ዝቀይር ፖለቲካዊ ውሳነውን መሪሕነቱን የለን ቶም ስትራቴጂካሊ ቲንክ ክገብሩ ልኽእሉ ደቂ ትግራይ